خوتي كي دايرين؟ ça va عليكم؟ اش كتعاودوا؟ كلشي بخير؟ المهم خوت، بغيت نقول لكم راه هي اليوم ان شاء الله غتولد. المهم دعوا مع الخوت في الكومونتيرات ديالكم، الدعاوى ديالكم زوينين. المهم شي كلمة. تخالطي لي البشاير. اي والله يدوز كلشي بخير على خير. امنية مومو، عارفه مومو. المهم خوت كما كتسمعوا قلت لكم الله يدوز كلشي بخير وعلى خير. نتمنوا ان شاء الله كلشي خير بخير، والزيادة ان شاء الله تكون فأل الخير ان شاء الله علينا. ياك ياك ازرب شي عليا. ياك مالك؟ المهم تاثر شوية، راه مأثره. المهم خوت ضحكوا شوية، راه دابا ماشي هي راه فرحه ونفس الوقت بحال نقول لكم كتحزن الداخل ديالها على امنية. بقات فيها امنية، قالت لها قولي ماما ان شاء الله ترجع عندك، وان شاء الله ترجع عند بنتك. مالك كتمشي؟ صافي صافي. المهم خوت خليكم معنا. المهم خوت حنا عاودنا رجعنا لكم من جديد دابا. المهم هند راه لتحت، دعيو مع الخوت، الدعوات ديالكم ان شاء الله في كومونتيرات الخوت تخرج بخير وعلى خير هي والتربية ان شاء الله بحول الله. امنية فين ماما؟ فين ماما؟ فين مشات؟ فين مشات؟ هبطات. فين هبطات؟ هبطات على الطبيب باش تجيب لينا مومو. مومو تجيب لك اختك؟ ها؟ باش تجيب مومو ياك؟ غترجع ماما ان شاء الله ياك؟ قولي يا ربي. يا بابا يا ربي يا بابا. المهم خوت كما سمعتوا ان شاء الله الخوت ملي غتخرج هند غنصور لكم الخوت ان شاء الله، كلشي غنصور لكم étape par étape. غبرنا عليكم كلشي غيقول لي ما لحتوش لينا جنس الجنين، ما لحتوش لينا، ما درتوش لينا. خوت اليوتيوب راه مابقيتش كنديرو والله، غير الناس اللي كيحبونا واللي كيبغيونا كنقربوهم من الجديد ديالنا. واش ولدات، واش زادت علينا شي حاجة، واش تنقصت علينا شي حاجة. المهم اي حاجة كنشاركوها معكم الخوت. كما كتعرفوا كما قلت لكم نعاود نقول لكم هي دخلت شوية مخلوعه، الله معاها، الله مع الجميع، اي مسلم الله معاه. وكاع اللي غتولد في هذا النهار ولا غتولد في السيمانة الجاية ولا في ثاني نهار ولا في ثالث نهار ولا رابع نهار ولا باقي على 5 ايام ولا باقي على 6 ايام، الله يولدها بخير وعلى خير، الله يولد جميع المسلمين بخير وعلى خير. المهم الخوت كما كتشوفوا دابا راهي دابا هبطات ان شاء الله، نتمنوا خير، نتمنوا خير ان شاء الله ترجع علينا سالمه غالمه. المهم كما بغيت نقول لكم غنصور لكم اي حاجة، اي حاجة غنصورها لكم. دعوا مع الخوت، الدعوات ديالكم الله يكبر بكم، الله يعزكم، كنبغيكم بزاف. كاع الناس اللي كيبغيونا كنشوفهم في كومونتيرات كاملين، بقاو معنا الخوت، نتمناو ان شاء الله الخير يا ربي تفرحنا جميع المسلمين كافة اجمعين. ها هي جات، بلا تقولوا ما جات، ها هي جات لاله العروسة. كي دوزتي العملية؟ الحمد لله كلشي مزيان، كلشي مزيان الحمد لله. اما احسن امنية ولا شنو سميتها؟ الحريق باقي ما عرفتش حتى نشوف الحريق. شوف الحريق. قولي لي شكون اللي زوينة، هي ولا هي؟ انا ما شفتهاش انا بعدا كاع ما شفتيهاش؟ واخا عطاو لي عريان وداكشي ولكن ما بقيتش كنشوف. ما عطاوش حتى الدار. لا رضاعه صباعي. كي دوزتي العملية مزيان؟ بخير؟ clinique كاين شي فرق؟ كاين شي معاملة؟ ها؟ زوين مزيان داكشي top ياك كتنصحي بيه؟ ها؟ publicité فابور. لا ناقص 50%. ايوا بدا الحريق دابا مزيان، حس شوية. المهم خوت كما قلت لكم هاي عاودت رجعات لاله ام السعد. كنت باغي نرجع، هاي عاودت رجعات. قلت لكم عندها كيش 100 راه. حرام. شنو خرج؟ قولي السلام عليكم. تقولي السلام عليكم. قولي السلام عليكم. هاي راك شوفي كل عام انا كل عامين ولدي. حتى دوك داروا لي ولدي ولد، قالوا لي باقي خاصك ولد، قلت لهم ما خاصنيش، خاصني ولد قدام المغرب، قلت لهم خاصني ولد. المهم خوت حنا باقيين صغار، الوليدات غيكبروا معانا ان شاء الله بحول الله، ونتمناو خير، نتمناو فيهم خير ان شاء الله، نقريوهم ونحسنوا بهم ونربيوهم وان شاء الله الكمال على الله. ربي الا بغى شي حاجة راه من عنده غتكون ان شاء الله. الحمد لله كاين اللي باغي الوليدات وما عطاهمش ليه الله، وكاين اللي ما هادي الويفي كاين موجود. ها نتوما ها الاولى، هادي الاولى، هادي خاصها دابا تقول لهم انا، تقول صحاباتها اللي في groupe انا ولدت وانا درت وانا فعلت وانا داك clinique زوين. هي صحاباتي ما كتبقى تشكر في الحاجة، ما كاينش شي حاجة اللي ما تزكلها. امنية شي حاجة كتشكر قالت لك شي حاجة كتشكرها. المهم قلت لكم الخوت الحمد لله وربي قسم علينا ان شاء الله هاد الوليدات، نتمناو خير ان شاء الله. هانتوما شو امنية كانت صغيرة ها هي كبرات تبارك الله، راه داكشي الارزاق ديال الله كيكبروا برزقهم، واللي في قلبو شي حاجة الله يعطيها ليه، واللي بغى شي وليدات الله يسهل عليه ويعاونو يا ربي. يكون قلبك زوين وكتبغي الخير لعباد الله، والله ما ربي ينساك وحق الله. المهم ها المدام اللي خرجت بخير وعلى خير الحمد لله والشكر. المهم مرحبا، بديت منك انتي وغندور لك تكوته. ها هي هند دابا كضرب الصوبه، دابا الصوبه راه ما عجبهاش، جاتها شوية مسوسه. ولفت الملح ديك الشخر واش كدير تخلعنا. الله يا ربي الله شوية مزيان الحريق الحريق غيشدني دابا حتى الليل باينة. وخاصني ندير هذا، بغيت نبان انا وياك. واش خدام السير اسمعي كيقطع انتي ماشي ليا، خليني توحشت les fans خدير ليا فيديو. واحد درنا داك la vidéo قلنا لهم نحطو vlog. قلت لهم الا ولدت بخير على خير نحطو vlog. ايه قلت لهم غادي ندير لكم فيديو ديال جبر الحقيبة، مسالة الحقيبة. دابا ملي جبناها نيشان شدني وجهي لقطة ديال راه درت فيديو في ال bloc الا صيفطوه لي تمونطي، دارت الفيديو في ال bloc. قلت لها ديري لي اختي فيديو الله يحفظك، وهي ديروا لي، قلت لها لا لا قلبي تليفون. دارت لي فيديو وصورتني، قالت لي واش بغيتيني نصورك كتبكي؟ درويشه ديك الدريه دات درويشه الصراحة، كاملين درويشات. المهم خوتي كتسول على هند، ها هي بخير وعلى خير الحمد لله، صحة مزيانه و forme الحمد لله، باقي ما كاين الحمد لله. دابا الصباح الحمد لله. صواصيصو انا راه فايقه، هاي كتشوشو فايقه. المهم اخوت بغيت نقول لكم واحد الحاجة، السميات في الكومونتيرات قلت لكم في الكومونتيرات اخوت حتى واحد ما رد البال ولا ما عرفتش ما كتكملوش الفيديو، كملوا الفيديو باش تستافدوا. بغيت نقول لكم شي سميه، حنا باقيين في كنداولوا، حنا بدينا حنا بدينا. قالت لك تو السمية خاصكم تقولوا لي شحال هادي، ماشي تزاديت oui تا درتو لي سميه ومابقيتش باغيها. المهم خوت كما قلت لكم ما صورتش، قلت لي لا ما صورتش لا درقي ناس هي امنية قلت على ال shopping سميتو ال shopping. شو الدريه كتبان لا درقاني، لا ما تخافيش الاعمال ديالي راه كاينه. غدا نتفرج في ال vlog نلقاك بينتيه. المهم خوش كنشاركو معكم اللحظات ديالنا. دعيو معايا الحريق. دعيو معاها ما يبقاش فيها الحريق ان شاء الله. المهم كيبداو شوية. الناس قالوا لنا ان شاء الله الولادة الاولى ماشي بحال الولادة الثانية، الولادة الثانية بخير الحمد لله. المهم نتمناو خير ان شاء الله بحول الله. ما نقولوا دابا الاخلاق اللي كتخليك الولادة الثانية بخير. بصح كاينه على اللهين الاخلاق. الله يعطيك الصحة، الله يعطيك الصحة. المهم واحد الوحيد شحال العينات، شحال بغيت نشوف عينيها، شحال العينيها والو، عينيها بحال ديالي. نمشي ندوموندي لك الفريش. نبقى نتسخر انا ما عندي ما يدير. المهم خوت تهلاو ليا في ريوسكم. هذا النهار الاول، باقي النهار الثاني، وباقي النهار الثالث ديال الخرجه ان شاء الله بحول الله. المهم تهلاو ليا في ريوسكم. شي غدا الصباح ان شاء الله ونصور لكم اللحظات ملي نجيو عندنا، ملي غنجيو عندها وغنصور لكم عاوتاني. يلا خوت تهلاو في ريوسكم.